السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم اخوان؟ هاي الطيرة طاحت يمي، نثية ما ادري فحل ما اعرف، بس هي على الاغلب نثية. طاحت يمي وهاي رجلها بيها حلقة. اذا يشوفها راعيها، والحلقة الثانية مرقمة تسلسل بيها. ان شاء الله باكر انشرها. طاحت يمي، الدنيا غروب، طاحت هنا ولزمتها. ان شاء الله الصبيح اطيرها، واذا اشوفها راعيها انا بخدمته. السلام عليكم اخوان، شلونكم؟ شخباركم؟ الله يحفظكم. طبعا البارحة لزم الطيرة الغروب، ما اعرفها المن، بس كانت بيها حلقة وما بيها رقم، بس حلقة صفرة. لزمتها الغروب وهنا طاحت عليها، ما اعرف، طيرة چينية. هسه ان شاء الله راح نطلقها، يعني طيرة حبستها وانطيتها اكل واكلت من البارحة، واليوم حاجزها هنا بهذا اللوفت مالتي، وهسه راح نطلقها. يعني انا اقول ان انا هواي راح لي بالفك بالتدريج، من كنت ادرج، هاي صار اسبوع راح لي ثلاثة راح، لا حد خابرني، لا حد قال لي، لا حد. هاي نفوس ضعيفة، فكل ما هنالك راح نطلق الحمامة. هسه ان شاء الله اجيب لكم اياها. اخوان، هاي الطيرة، هاي الطيرة، شوفوها. والله لو لازمها واحد غيري والله العظيم ما يطيح ويقصها واحتمال يبزرها، لان الطيرة تحمل مواصفات ما شاء الله تخبر. هذا الجنح مالتها، شوف بعدها بالعاشرة طيرة، بعدها طيرة بعدها، وهاي حلقة مالتها. واذا شاف الفيديو راعيها وانا بخدمتك عم. هاي هي، احنا هواية، الهواية حلوة، ماكو انا ضم طير وانت ضم طير، هذا حلال العالم. الله يوفق الجميع ان شاء الله. وهاي قدامكم، الله محمد وعلي وياك. نشكركم متابعيني، ربي يحفظكم، لا تنسون الاشتراك واللايك، وانا بخدمتكم ان شاء الله. نشوفكم مقاطع حلوة.